الدورة الجنسية مجموعة تبدلات دورية تطرأ على كل من المبيض ومخاطية الرحم، وتتكرر كل 28 يوما تقريبا. تنظم الدورة الجنسية عن طريق منطقتين في الدماغ تحت المهاد أو ما تدعى بالوطاء والغدة النخامية، حيث يقومان بإفراز هرمونات تطلق الدورة المبيضية وتحث المبيضين على إفراز هرمونات جنسية نسوية من شأنها التحكم بالدورة الرحمية. وسنتدارس تلك التآثرات من خلال مخطط يظهر حقله الأول التغيرات بتراكيز الهرمون المطلق لهرمونات المناسل GnRH والمفرز من قبل الوطاء، وهرمونات النخامة الأمامية، الهرمون المنبه للجريب FSH والهرمون الملوثن LH، بينما يظهر حقله الثاني مراحل تطور الجريبات المبيضية وما تؤول إليه خلال الدورة المبيضية. أما الحقل الثالث فيظهر تغيرات تراكيز الهرمونات الجنسية المفرزة من قبل الجريبات المبيضية في المبيض، الإستروجين والبروجسترون والإنهبين، والتي بدورها ستتحكم بالدورة الرحمية التي ستظهر أطوارها في الحقل الرابع. تبدأ الدورة الجنسية بالطمث الذي يستمر عادة حتى اليوم السابع تقريبا، فبسبب الانخفاض الحاصل في تركيز الاستروجين والبروجسترون المفرزين من قبل المبيض إلى أدنى مستوياتهما، فإن تمزقا وتفككا سيحدث للمنطقة الوظيفية في بطانة الرحم، يتم خروج خلايا الدم والأنسجة المتخربة إلى الخارج. إن انخفاض تراكيز الهرمونات الجنسية في الأيام الأولى من الدورة الجنسية يؤدي إلى زيادة إفراز النخامة الأمامية للهرمون المنبه للجريب FSH، معلناً إطلاق الطور الجريبي في الدورة المبيضية، إذ يعمل ال FSH على نمو جريبات أولية عدة في أحد المبيضين غالباً، تتنافس فيما بينها على السيطرة والهيمنة، ليفوز الجريب الذي يمتلك أكبر عدد من مستقبلات ال FSH بلقب الجريب المسيطر، متحولاً وحده إلى جريب ثانوي ثم ناضج، بعد أن يكون قد أفرز هرمون مثبطاً لنمو تلك الجريبات التي بدأت معه بالنمو ويدعى الإنهبين، فتنتكس معظم تلك الجريبات وتستبدل بنسيج ضام مشكلة أجساماً رتقية. مع تنامي الجريب المسيطر وتكاثر خلاياه الحبيبية والقرابية يزداد إفرازه للإستروجين ذي التأثير المزدوج على النخامة الأمامية من جهة وبطانة الرحم من جهة أخرى، حيث يعمل الإستروجين على منع النخامة الأمامية من إفراز المزيد من ال FSH بالتلقيم الراجع السلبي، حيث نلاحظ انخفاضاً في تركيز ال FSH مع ارتفاع تركيز الإستروجين كما هو ظاهر لكم في الجدول. ومن جهة أخرى سيعمل الأستروجين على إصلاح وإعادة ترميم المنطقة الوظيفية في بطانة الرحم ليدخلها المرحلة التكاثرية. كما نلاحظ من خلال الجدول أن ارتفاع تركيز هرمون الإنهبين المفرز من الجريب المسيطر في اليوم العاشر سيسهم بمزيد من الانخفاض لتركيز ال FSH نتيجة التلقيم الراجع السلبي. وإن استمرار إفراز هرمون الإستروجين وارتفاع مستوياته مع تنامي الجريب المسيطر وتحوله إلى جريب ناضج
سيجعل النخامة الأمامية أكثر استجابة لهرمون GnRH الذي سيحرضها بدوره على إفراز هرموني FSH وال LH، وبذلك تعمل التراكيز المرتفعة للإستروجين في الأيام الثلاثة التي تسبق الإباضة على زيادة مستويات تراكيز كل من GnRH وال FSH وال LH بالتلقيم الراجع الإيجابي. كما ستعمل تلك التراكيز المرتفعة للإستروجين على زيادة سخانة مخاطية الرحم ونمو أكثر للأوعية الدموية فيها خلال الطور التكاثري من الدورة الرحمية. وإن التراكيز المرتفعة للFSH وال LH قبيل الإباضة ستعمل على تمزيق الجريب الناضج والجزء الملامس له من قشرة المبيض لإطلاق الخلية البيضية الثانوية بعملية تدعى الإباضة، منهية بذلك الطور الجريبي من الدورة المبيضية والطور التكاثري من الدورة الرحمية. وإليكم ملخصا لما ورد من أحداث في أثناء الطور الجريبي من الدورة المبيضية من خلال الجدول الظاهر أمامكم. بعد انتهاء الطور الجريبي من الدورة المبيضية يبدأ الطور الأصفري بتزامن مع الطور الإفرازي من الدورة الرحمية، فتتحول بقايا الجريب الناضج المتمزق إلى جسم أصفر تحت تأثير الهرمون الملوثن LH. يفرز الجسم الأصفر هرموني البروجسترون والإستروجين اللذين يعملان على تنام أكبر لمخاطية الرحم تهيئة لحمل محتمل. هذا من جهة، ومن جهة أخرى سيعملان على تثبيط إفراز كل من GnRH وال LH وال FSH بالتلقيم الراجع السلبي لمنع تطور جريبات جديدة وحدوث الإباضة. إن انخفاض تركيز الهرمون الملوثن LH سيتسبب ببدء تحلل الجسم الأصفر في اليوم 21 ليتحول إلى جسم أبيض، الأمر الذي يؤدي لانخفاض تدريجي بتركيز هرموني البروجسترون والاستروجين وصولا لمستويات دنيا يتم عندها انسلاخ لمخاطية الرحم، معلنة بدء دورة جنسية جديدة يعود معها ارتفاعا لتركيز FSH النخامي. أرجو أن أكون قد وفقت بما قدمت، تاركة لكم ملخصا لما ورد من أحداث أثناء الطور الأصفر من الدورة المبيضية. لكم محبتي.